السلام عليكم ورحمة الله. شحال من بنت دابا كتشوف هاد الفيديو سهرات الليالي، دوزات تمارة في المواصلات، وفي الأخير لقات راسها جالسة بين ربعة الحيوط وفقدات الشغف بكل شيء. اليوم غتشارك معنا صاحبة القصة تجربتها المؤثرة. أنا فتيحة. قبل ما نبداو القصة، واحد كاس أتاي ولا قهوة وعيشوا معايا القصة ديال حنان. كتعاود لينا صاحبة القصة وكتقول: سميتي حنان وكبرت في أسرة على قد الحال في واحد الحي شعبي. الوالد ديالي مسكين كان كيخدم بالنهار، نهار كاين الرزق وعشرة لا، والميمة ربة بيت. ملي كنت صغيرة وأنا كنشوف تمارة اللي كيدوزو والديا على قبل باش نقرا وباش نوصل لشي حاجة اللي ما داروهاش هما. كنت كنقول لراسي أنا هي الأمل ديالهم، غنقرا وغنتقاتل باش نهزهم. دخلت la fac، درت شعبة الدراسات الإنجليزية، تما بدات رحلة الكفاح الحقيقية.